طارق سائق تاكسي، متزوج وله 3 أولاد، وكان إنسانا مسالما وهادئا لا يحب المشاكل، وكان لديه زوجة عنيدة ومتسلطة، وكان يتفاداها قدر الإمكان. في يوم من الأيام استقل سيارة الأجرة التي كان يمتلكها وذهب لعمله كعادته. كان صباحا ممطرا وعاصفا. استوقفته امرأة في بداية العشرينات وركبت معه وطلبت منه السير إلى منطقة بعيدة. لم تكن وجهتها واضحة، فطلب منها أن توضح وجهتها بشكل أدق، إلى أنها قالت له: فقط امضي وأنا أدلك تماما عندما نقترب من المكان الذي أريد. فمضى طارق في السيارة. كان مع المرأة طفلة رضيعة في أيامها الأولى، وكانت تبكي طوال الوقت وكانت تحاول إسكاتها. انزعج طارق من كثرة البكاء وقال لها: بالله عليك اسكتيها. ونظر عبر المرآة فإذا هي تضع بعض القطرات في فمها إلى أن سكتت تماما. لم يهتم للأمر، اعتبر أن هذا شيء طبيعي تفعله الأم. وبعد مسافة طويلة طلبت منه التوقف وأعطته أجره، ونزلت من السيارة مسرعة تاركة وراءها الطفلة الرضيعة، وانطلقت وغابت في هذا الطقس العاصف. وانطلق طارق في سيارته يبتغي زبونا آخر. لم ينتبه طارق إلى شيء إلى أن سمع صوت بكاء الطفلة الرضيعة. صعق. ماذا سيفعل؟ هل المرأة نسيت طفلتها حقا أم تناستها؟ لم يعد يدري ماذا يفعل، وبدأ بكاء الطفلة يعلو ويعلو. ومن خوفه الشديد رفض أن يذهب بالرضيعة إلى الشرطة، خوفا أن يقوموا باتهامه، وهنا ستكون الفضيحة ولن يصدقه أحد، كما أن قلبه قد رق عليها. فقرر ببساطته أن يذهب بها إلى زوجته، لعلها تعطف عليها وترعاها ريثما يجد حلا لهذه المشكلة. لما دخل إلى المنزل سمعت زوجته صوت بكاء الطفلة، وركضت نحوه تسأله: من تكون؟ ومن أين جاء بها؟ وقص على زوجته القصة. رفضت الزوجة تصديق القصة جملة وتفصيلا، واتهمته بخيانتها، وأنه افتعل تلك الحيلة وجاء بطفلته من علاقة خاطئة لكي تربيها له، ولو كان صادقا لأخذها إلى الشرطة بدلا أن يأتي بها إلى البيت. وأقسم لها وتوسل إليها أن لا ترفع صوتها أكثر، فيجتمع الجيران وتكون الفضيحة. إلى أنها على العكس زادت في صياعها وطلبت منه الطلاق بحجة الخيانة. أنت مكانه، ماذا كنت ستفعل؟ إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق والمشاركة. اشترك بقناتنا وفعل زر الجرس حتى يصلك كل جديد.